حنتكلم الليلة عن الرازبيري باي. الرازبيري باي عبارة عن كمبيوتر معمول على بورد واحد بحجم بطاقة بنكية، ولما نقول كمبيوتر يعني كمبيوتر كامل بالسي بي يو والجي بي يو والرام والنتوركينج انترفيس. الرازبيري بتستعمل الاس دي كارد للتخزين الدائم، فيها 4 مداخل يو اس بي للطرفيات، وفيها ديسبلاي انترفيس بيسمح بتوصيل التاتش سكرين مباشرة على الرازبيري، ومدخل HDMI للعرض على الشاشات عالية الدقة، ومدخل AV للتوصيل مع التلفزيونات العادية أو مع السماعات. بالنسبة للشبكات، الرازبيري فيها مدخل إيثرنت، والنسخة الأخيرة من الرازبيري فيها موديول داخلي بتاع واي فاي وبلوتوث للتوصيل اللاسلكي، يعني ما بتحتاج توصل واي فاي دونجل في اليو اس بي زي النسخة القديمة. برضو الرازبيري بتحتوي على كاميرا انترفيس عشان تركب عليها الكاميرا الخاصة بالرازبيري للتصوير. أهم خاصية للرازبيري وبيميزها على الكمبيوترات العادية إنه فيها 40 مدخل ومخرج للاستخدام العام، أو ما يسمى ب General Purpose Input Output GPIO، يعني ممكن تتحكم في دائرة أو نظام إلكتروني خارج الرازبيري باستخدام مخارج GPIO بطريقة مشابهة لاستخدام المايكرو كنترولر في التحكم في الدوائر الإلكترونية، بس الفرق إنه برمجة GPIO أسهل بكثير في الرازبيري من برمجة المايكرو. الرازبيري باي بتشتغل بنظام تشغيل اسمه رازبيان. رازبيان مبني على نظام ديبيان اللي هو توزيع من لينكس، يعني أي أوامر أو مفاهيم اتعلمتها في لينكس أو أي توزيع منه زي أوبنتو أو فيدورا أو سينتوس في الغالب حتستفيد منها في رازبيان. لغة البرمجة الأكثر استخداما في الرازبيري هي لغة بايثون. بايثون لغة برمجة سهلة وقوية وخفيفة، من أقرب لغات المستوى العالي للغة الإنجليزية. طيب أهمية الرازبيري باي شنو كبروجكت بايت؟ الرازبيري باي بتملى الفجوة بين الحواسيب الشخصية والمتحكمات الدقيقة، يعني من ناحية بتكون موفرة لك كل إمكانيات المعالجة والتخزين اللازمة عشان تكتب برامج معقدة أو كبيرة، أو بتعتمد على داتابيز، أو بتستعمل النتوركينج، أو توصلها مع أي أجهزة مصممة للكمبيوتر العادي زي طابعات الصور أو طابعات 3D مثلا. ومن ناحية تانية الرازبيري ممكن تتصرف كمايكرو كنترولر باستخدام خطوط الجي بي اي او، وتنتج وتستقبل إشارات تحكم سواء كانت رقمية أو تناظرية، وتتصرف أغلب تصرفات المايكرو كنترولر. طيب المشروع ذاته زي شنو يعني؟ اوكي، عشان اجاوب على سؤالي اللي انت ما سألته حقول امثلة سريعة للمشاريع اللي ممكن تتعمل بالرازبيري. ممكن تستعمل الرازبيري للتحكم في الموتورات الكهربائية بكل انواعها، يعني ممكن تنتج إشارة لسيرفو موتور وتتحكم في روبوت أو تحرك كاميرا، أو إشارة لبرشت موتور وتتحكم في مروحة أو عربية ريموت كنترول، أو زي ما عملنا في واحد من مشاريعنا تنتج إشارة برشلس موتور وتتحكم في كواد كوبتر. ممكن تعمل FTP سيرفر في الرازبيري وتوصله بالإنترنت وتتمكن من الوصول لمعلوماتك الموجودة في هارد ديسك موصل في الرازبيري من أي مكان في العالم، يعني تقريبا بداية الكلاود سيرفيس الشخصية بتاعتك. ممكن تستعملها في مجال الحماية أو المراقبة والجودة وتوصلها بكاميرات. باستخدام الايمج بروسيسنج ممكن تتعرف على الوجوه أو الأشياء أو غيره. ممكن تستعمل الرازبيري كسكيور VPN راوتر عشان تحمي بياناتك الشخصية أثناء تصفحك في الإنترنت. ممكن تشغل فيها ميديا سيرفر وتوصلها بالتلفزيون مباشرة وتحضر قناتنا في اليوتيوب. في الحقيقة ما فيديو بيكفي لذكر كل مشاريع الرازبيري أو تفاصيل تطبيقه، بس تقريبا أي مشروع ممكن تتخيله ممكن يستفيد من الرازبيري بشكل أو بآخر. بس تذكر إنه الرازبيري بتتصرف كحاسوب شخصي وفي نفس الوقت كمتحكم دقيق. هدفنا من الحلقة دي إننا نقدم تعريف غير رسمي للرازبيري ونشجعكم على إنكم تضمنوها في مشاريعكم نظرا للإمكانيات الهائلة وسعرها الرخيص.